السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنشارك معكم بسطيله ديال الدجاج، اسهل بسطيله يمكن لك تفرحي بها وليداتك. هنا عندي واحد الكيلو ديال البصله شلطتها بحال هكا، زدت عليها واحد الدجاجة كبيرة، وبطبيعة الحال الدجاج كيبقى على حسب افراد الاسرة. ضفت التوابل، الخرقوم، التحميره، الابزار، سكينجبير، الملح وشوية ديال القرفه ولا ديروها عواد. درت معلقه كبيرة ديال القزبر والمعدنوس والزيت بطبيعة الحال. من بعد ما طاب الدجاجة البنات خليت البصله بحال هكا، ضفت لها جوج حبات ديال البيض وخليتها بحال هكا حتى نشفت. هنا الدجاج قطعته وضفت له هذيك البصله. انا غنخلط الحشوه كاملة البنات مع بعضياتها، ما غاديش ندير طبقه ديال الدجاج من بعد ديال البصله ومن بعد ديال اللوز. خلطته باش هكا تجي البسطيله عامرة وتجي يعني كاملة فيها مخلطه. ضفت البنات الشعرية الصينية وكتبقى اختيارية ديال البسطيله في الصينية اللي غنديرها الفران، وشعلت الفران بطبيعة الحال، وغادي نبقى ندهن هذوك الورقات كاملين هكا بالزيت. صافي وعمرتها دخلتها الفران وبالصحه والراحة.